السلام عليكم. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. نتمنى من الله تكونوا بصحة جيدة وعلى ما يرام. مرحبا بكم في العائلة عبد الصمد من يطو من هنا من إيطاليا. اليوم إن شاء الله يا رب نهضروا على الموضوع مهم بزاف، كيفاش تحسب في البنك هنا في إيطاليا بالنسبة للناس اللي يلا طالعين جداد أو يلا طلعوا هنا جداد وخداما، ويعني ما عرفوش كيفاش يفتحوا حساب في البنك ولا جاتهم طريقة صعيبة. المهم اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقة ديالي، التجربة ديالي، كيفاش فتحت انا حساب في البنك بواحد الطريقة سهلة جدا، ولكن بقيت كنسول في التليفون، كنسول بنادم. المهم اخوتي نمشيو على بركة الله. انا تقريبا دابا شي 3 سيمانات، باش تقريبا دابا 4 سيمانات تما 3، تقريبا شهر، قول شهر باش بديت الخدمه. وانتم عارفين الانسان باش يخدم هنا في ايطاليا ولا في اوروبا، يعني تخدم باش يخلصك راه خصو يفرسي لك فلوس في البنك، ولا حتى في المغرب ضروري خصو يكون عندك حساب في البنك. المهم انا اخوتي بديت الخدمة وهادي، وكان عندي واحد المشكل ديال codice fiscale. codice fiscale ما كانش عندي، وكان شي واحد دخل ايطاليا هنايا، يمكن واقيلا دار نفس السمية ديالي ونفس الكنيه، وطحت انا في مشكل، يعني حطوا ديك السمية والكنية ديال الشخص الاخر اللي مطابق معايا. يعني تدوز مده وعاد يعطيوني codice fiscale ديالي. يعني وبقيت كنتسنى، تخيلوا بنادم جا من مورايا وريقل codice fiscale وانا باقي كنتسنى. المهم حتى لواحد النهار واحد الموظفة من هنا مغربيه، كنوجه ليها الشكر، مشات معايا l'agenzia delle entrate، ريقلنا المسائل، عطاوني codice fiscale. ديك الساعات ملي عطاوني codice fiscale درت contratto de lavoro ودرت العقد العمل هنا في ايطاليا. الحمد لله بقى ناقصني حساب في البنك. وهاد codice fiscale يعني مورا كيجي residenza، عفوا residenza، مور residenza carta d'identità. وانا carta d'identità ما عنديش، بطاقة الهوية. وهاد بطاقة الهوية هي بها تفتح حساب في البنك، بها تسجل في المكتبة، بها تسجل في المدرسة، أي حاجة. قول la carte ديالك تكون فيها 5 سنين. وانا ما عنديش هادي، وكندخل في التليفون كندير يعني الطريقة كيفاش نفتح حساب في البنك بطريقة سهلة، كيقول لك ضروري خص يكون عندك بطاقة ديال هوية او carta d'identità. طحت في واحد الفيديو كيقول لك بان تفتح حساب في البنك بلا carta d'identità وبلا residenza، فقط يكون عندك passeport. المهم بقيت نتبع المعلومات في هذاك الفيديو، بقيت نتبعو وشفت واحد البنكه حدايا هنايا، واحد صاحبي كان معايا وهو فاتح سميتو حساب في هذا البنك كريدي، قال لي راه يفتحوا لك حساب، قال لي انا فتحتها بال passeport، قضية سهلة عندي. المهم قلت له ان شاء الله غدا نمشي نفتح حساب في البنك. مشيت هاد كريدي بنيت، دخلت نفتح حساب في البنك، قال لي الوريقات ديالك، قلت له عندي ricevuta وعندي contratto de lavoro عقد العمل، وريتو فين ساكن. قال لي لا، قال لي خصك ضروري تكون عندك carta d'identità. قلت له انا راه شديت الموعد ديال carta d'identità، راه تقريبا خاصني شي 15 يوم ولا 10 ايام باش يصيفطوها لي. قلت له دابا انا راه محتاج يعني ال compte باش يصيفطوا لي فيه الفلوس. قال لي لا والو. وليت عنده مرة اخرى انا والدري صاحبي، قال له OK نفتح له حساب في البنك ولكن جيب passeport. قلت له عندي ال passeport. كان دار معايا يومين، وليت رجعت لعنده جبت ال passeport، وليت بوحدي، وريت ال passeport، عقد العمل، وريتو فين ساكن، و codice fiscale certificato. ودخلت لعندو البنك بحال هي تقلب عليا ولا ما نعرف، ما صردني عند واحد البنت البيرو، ما بغاش تفتح لي ذاك البنت. قلت فيها خير ماشي مشكل، رجعت بحالي. بقيت كنقلب في التليفون، قلب قلب، وواحد السيد انا خدام معاه عربي، صونيت له في التليفون، قلت له انا راه جيت واحد البنك هنايا كريدي نفتح فيها حساب، وراه بحال يتعكسوا معايا ولا ما نعرف. قال لي المهم راه كنعرف بنك اخرى كريدي، يا مشيتي فيها راه يتعاملوا معاك وراه يفتحوا لك حساب في البنك. قال لي فقط يكون عندك جواز passeport، جواز السفر، ويكون عندك codice fiscale الرقم الضريبي، وفين ساكن، وعقد عمل. قلت له راه هادشي عندي كامل. قال لي المهم نعت لي فين. وانا سبحان الله العظيم، والله هنا في الغربة سيري فيها كتب لك الله، ارخف على راسك. بغيت نوصل لك واحد ال message، غير خاف على راسك، راه كلشي يجي بين يدك وكلشي فهمتي، كلشي مع الوقت، حتى حاجة ما كتجي بالزربه. المهم اخوتي انا البارح خرجت ندور في ال centro، وانا غادي كندور بقيت كندخل في الدروبه، ما عرفت راسي فين غادي. وانا ندخل في واحد الشارع بقيت غادي وتبان لي كريدي من واحد البنك، قلت صافي هادي على كنقلب، ويمكن هذه هي اللي نعت لي داك السيد. المهم قلت صافي غدا ان شاء الله، هادشي البارح، قلت له غدا نجي على اليوم، قلت له غدا نجي في الصباح. نطلبوا الله يا ربي تسهل علينا. المهم فقت في الصباح وهادي قلت بسم الله يا ربي سهل علينا. شديت البيكالا ديالي، مشيت للبنك، دخلت جبرت شي جوج الناس تما. المهم جلست تقريبا واحد 6 دقائق اما 5، سنيت. قالت لي مرحبا، قلت لها شنو باغي؟ قلت لها باغي نفتح حساب في البنك. قالت لي تسنى واحد شويه. دخلت عند السيده، هضرت معاها، دخلت، ما كملش 2 دقائق دخلت لعندها. قالت لها باغي نفتح حساب في البنك. قالت لي علاش باغي تفتحو؟ قلت لها العمل. قالت لي OK. جلست في الكرسي، قالت لي وريني الورق. وريتها، عطيتها ال certificato ديال codice fiscale، الرقم الضريبي، عطيتها واحد الورقة ديال فين ساكن، عطيتها العقد العامل. هاد ثلاثة د الحوايج عطيتهم لها. صافي، بقات كتقيد المعلومات وهادي. قالت لي عطيني carta d'identità. قلت يا ربي ما تتعكش معايا وتفتح لي حساب. قلت لها ما عنديش. قلت يلاه، قلت لها راه شاد موعد تقريبا شي 10 ايام ولا 15 يوم غادي ناخذها. قلت لها راه عندي ال passeport. قلت لي OK، va bene. عطيتها ال passeport. المهم خدات المعلومات الشخصية اللي في ال passeport، فين ساكن وهذه، قيدت المسائل. بقات ريقلت معايا المسائل، كونفورمات معايا في ال mail وعطيتها نمره التليفون. المهم دازت بواحد الطريقة سهله. خوتي الحباب، المهم باش نقول لكم، ما عندكش carta d'identità، حاول ال passeport ديالك تخبعو قدر الامكان وما تسيبوش. انا واحد صاحبي صالح كان يزرفني من هنايا، قال لي سيب، قلت له لا ما نسيبوش، قلت له في يد الله، قلت له ندي معايا وهادي. والحمد لله passeport كتحتاج بزاف، انا شريت به كارطه، خرجت به الفلوس، بزاف الحوايج. المهم انا كنقول لكم اخوتي، ورقاتكم خبعوهم، خبعوهم مزيان. المهم اخوتي الطريقة سهلة جدا. البنك سميتها كريدي، كتفتح حساب في البنك يعني 0 درهم بالمجان، ولكن عندهم اقتطاعات في العام تقريبا واحد 65 اورو، 60 اورو. ولكن هي مزيانه في هذا البنك ان عندنا بحث فيها نظام الحماية ديالو نظام مزيان، ويعني ال système ديالها خفيف، ما كتكونش عامرة بزاف، طريقه سهله. يعني كان عندك شي مشكل هادشي طريقه سهلة وما تعطاش بزاف. المهم الناس الجداد سمعوني مزيان، سمعوني مزيان، راه اي حاجة بغيتي ديروها سولوا، شوفوا غير التليفون، قلبوا غير في يوتيوب، تقلبوا مزيان وهادي، كل دو معلومة كل شوية من عند واحد، وسولوا الناس. المهم الناس جداد ولا اي واحد هنا في طاليان، المهم ما عندكش carta d'identità، يكون عندك codice fiscale وفين ساكن، العنوان فين ساكن، وعقد عمل وال passeport، هادو هادشي البنك غتفتح حساب في البنك بطريقة سهله. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. علاش كنقول لكم دائما انا اي حاجة كنمر من مره، عفوا، كنمر منها شخصيه، راه كنجي نعاود لكم في الفيديو ديالي. وهادشي اللي كاين اخوتي، نشوفكم فيديو واحد اخر، موضوع اخر. السلام عليكم، الله يسهل عليكم كاملين يا ربي.